اخبارك؟ الحمد لله. مشتاق لك، تعال تعال اقعد لنا هناك، خلينا نسولف وياك الموضوع اليوم. اليوم جايب لك موضوع معدل من امه. يا الله خير ان شاء الله. اليوم العصار عليك. خدمتك لا شغل في حق. الموضوع اخوي انا اقول لك شنو هو. امي جاي تدور له على مرة. دور على مرة واخوك موجود. أيوة. طب انت احكي والله غير يم المرة موجودة. والله العظيم. يعني اروح احاكي اهلي؟ حاكي هلا اخوان هم. انا احاكي اهلي وانت حاكي عمامك. حمود ابو علي وبعد شنو المرة الشغلة نجي؟ سهلة. السلام عليكم. السلام هلا ابوي، هلا مرحبا، شلونك؟ شلون صحتك؟ شلونك زين؟ ابوي جيتك هذا بموضوع. قول ابوي. ابوي تعرف حسين؟ اي اعرف هذا اللي هناك من ابوي؟ هذا صاحبي. إيه. هدى لي مرة اي وبعد ما اقدر اراجعه. احنا مو ناينك من ابوي، شلون تعرف منه مرة؟ ابوي هو اخوي بعد. عثمان هذا احنا ناهينك منه، هذا شيعي وقايل لك لا تقرب منه، النوم تاخذ من عنده مرة، ذنب بنات عمنا هواي واخذ من عندهم. هو اخوي وهدى لي مرة لا بعد أخوان أنا ولا شيء، وانا حضرتك ما هذا تاخذ. عمك يمك وعنده انا بنات. المرة اخذها. لا ما تاخذ. انا اخذها وقلت لك انا وصلت لها قلت لك موت. عليكم. عليكم السلام ابني، استريح استريح. الله يوديك. اهلا وسهلا. الله يخليك. قول لي. انت ابوي الله يرحمه وانت من بعد ابوي. ان شاء الله. الله يسلمك. عمو انا صاحبي تعرفه عثمان. اعرفه شلون هديت له مرة. شلون تهدي له؟ عمو غير صاحبي. هذا ابن عمها اولى بيها، واحنا ناهينك لا تمشي وياه. عمو ولا تعطيه مرة. ابن عمها ولا بيها وما تعطيها مرة. عمو غير صاحبي. واذا تعطيها موتك يصير بالبيت. عمو صاحبي شلون؟ ما يصير ابن عمها عمو اولى بيها. اعطيها. وشو يصير خليه يصير. اعطيها وشوف موتك يصير علي. شو يصير خليه يصير، يلا في مال. بس عندي موضوع يا اخي احاكيك بعد مستعمل. اقول لك صدق موضوعنا وين صار؟ موضوعنا اخوي انا اقول لك هذا عمامي خير ما رضوا. ليش؟ انا اقول لك بس راح اعطيك اياها، وانت اخوي وصاحبي راح اعطيك اياها غصبا عليهم وعلى قصر رقبتي. انا اهلي هم حاكيتهم، هم ما رضوا، يقولون شلون تاخذ، احنا مو مانعينك من عندي، بس انا ما ارجع اعطيتك بعد، اخذها غصبا على حبيبي اهلي. غصبا على عمامي اعطيك اياها وانا خادم الك. هذا حسين مو مانع انه يمشي ويا عثمان، شلون يمشي وياه؟ هذا عثمان اليوم الا موته على يدي يصير. عثمان غير قلت لك لا تمشي يا حسين. اوقف اقتلني ولا تقتل عثمان. شلون عثمان؟ الظهر تقول حسين انا مو قلت لك لا تمشي ويا عثمان، اليوم الا قلت لك. انا بمكاني. لا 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 استحوا فشل ما استحون. شنو سنة شنو شيعه؟ زين انت تكتله شنو انت حاصله؟ ابنك بالسجن والثاني ميت، شنو انت حاصله؟ من قتل نفسا بغير نفس او فساد في الارض كانما قتل الناس جميعا. عم اتحدوا، صيروا ايد واحدة، خلوا العراق بهيبته، خلوه اسد، لا تكسرون هيبته، عيب عليكم، على من تعاركون؟ قولوا لي فهموني، على من تعاركون؟ ابننا يريد مرة من عندهم. وشنو هذا اخذ مرة؟ تزيد الخوه وتزيد العلاقة بيناتكم وانتم اخوان. عمي المرة جتكم. والنعم عندك. والنعم منك والنعم. عمي والزفه عند ابو محمد راح تصير. على راسي خليكم، هلا بيكم هلا بيكم. علي محمد عمي كل ما يخلي ايده بيد اخوه على حب الله والعراق. مشكور ابو محمد. مشكور ابو محمد. بالخدمة بالخدمة محمد. هلا بيكم هلا بيكم هلا بيكم هلا بيكم. شايف الف خير. ما تقصر ابو محمد. شف الفلح على الكرك ماخذ شمرة، السن والشيع الكلا وفد ماعون، جاي انت هسه تريدهم يختلفون؟ ارجع وقلهم ذول ابد ما يزعلون. بلبل وضحى بعمره لاجل الشجرة، بلبل وضحى بعمره لاجل الشجرة. انا ابن الموصل العنبار بن تكريت، انا ابن العمارة البصرة بن بغداد، انا ابن الفرش بيريت عش للطير، موش ابن الفرش بعقاله يمهم زاد. انا مضحي بزلم للهيبه مخلوقين، تحكي صفوفهم من يمر طار زناد، بتفكته ويكتب ويقرا اللي يغسل بيه، التسوى حكايته بهالوطن صار رماد. ليش نموت؟ ليش نموت غير احنا انخلقنا نعيش؟ تجرنا الطائفية وندعماكم راد، كتلة بسرعة هذا بشفة قالع باب، وكتلة بسرعة هذا بشفة دافع باب. غلطوا غلطوا والذنب تاريخ جر تاريخ، من جلاد قمنا نصفق الجلاد. عراقاني عراقاني منك خاصرتي قبل يطيح اخوي وجرحي من دموعي القضمات، اخوي وجرحي من دموعي القضمات. عراق ومن نغيض الساتر الله بهاي، نعقد حاجب ما تصفى صفيها، نحط شفي عليها اقطع نفسها القاع. ما تقطع نفسها كسر ضلع بيها. يا فشلة الفشلة تنحسب عالروس، القصة ما تندب راس راعيها. انا خيالهن وانا العليهن زير، المهرة المن تدنق اقص رجليها. بزغر وتعلمت من نردجيس شلون مغمض والبعيدة براسها انطيها.